على ايس كريم تركي. How are you, brother? عليك السلام. What you have? Strawberry, vanilla, chocolate. Give me strawberry. Strawberry. بس والله. هذا mix? Nice. Mix? Okay, mix. Okay. اه محمد، شو تريد؟ راحك مرضنا. انا من غير مسخره. يلا يلا، أنا ما لا، سوي محمد. اوبا، وانا اقدر الزمها. Thank you. Ice cream. اعطاك اياها؟ Okay. Thank you very much. هلا أبي. أوب، ايوه. اي، يسوي لي مقلب هسه. هلا أبي. Thank you so much. هو محمد لو عصب يشيل ابوها. صراحة قلت له. اوبا. شو قد يعطيني اياه؟ والله شالها، والله شالها، اي، صفق له. اوبا.